يا حداثي، يا علماني، يا مدني، يا ملحد، يا شيوعي، يا لايكي، يا ماسوني، يا فرنكوفوني، يا صهيوني، يا تطبيعي، يا شاذ، يا مسيس، يا متحزب، يا تجمعي، يا دستوري، يا بورقيبي، يا ساحلي، يا سبسي، يا بلدي، يا جندوبي، يا مشبوه، يا مرزوقي، يا مؤقت، يا مرزوقي، يا مؤقت. يا هاشمي، يا حامدي، يا مندس، يا مرتد، يا مناشد للمخلوع، يا برجوازي، يا ارستقراطي، يا بيروقراطي، يا ديمقراطي، يا سقراط، يا تكنوقراط، يا نقابي متأرجح، يا يساري متفرنس، يا ماركسي، يا لينيني، يا تروتسكي، يا صفر فاصل، يا وسطي معتدل، يا يميني متشدد، يا ليبرالي، يا امبريالي، يا راس مالي متوحش، يا صليبي، يا صهيوني، يا كافر، يا سافر، يا زنديق، يا مرتد، يا انجيلي، يا تبشيري، يا شيطاني، يا متفسخ، يا منحل، يا عميل، يا رومانسي، يا رومانتيقي، يا شاعري، يا حساس، يا روحي. يا روح روحي، الدارويني. الدارويني، يا دارويني، يا عقلاني، يا فلسفي، يا منطقي، يا براغماتي، يا اللي بايع ضميرك، يا اللي مضيع هويتك، يا جاسوس، يا دسوس، يا اللي فاقد رجوليتك، يا اللي تدافع عن النساء العاهرات باسم الحرية والمساواة. تفي عليك وعلى حقوق الإنسان اللي جابتها الحروب الصليبية، تفي عليكم وعلى الديمقراطية وعلى المساواة في الميراث. شو معناها مساواة في الميراث؟ شو معناها؟ بربي فسروها لي، فسروها لي، فسروها لي، شو معناها مساواة في الميراث؟ معناها أنا وأختي ناخذوا كيف كيف؟ أنا وأختي نورثوا كيف كيف؟ يا أخي احنا مسلمين، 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 هذه مقدسات، مقدسات، مقدسات. ألعب كل شيء، ألعب كل شيء، ألعب كل شيء، إيه ألعب كل شيء، ألعب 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 كل شيء إلا بالمقدسات. الميراث ما يتمسش. المرأة تنتخب، ما عندي حتى مشكلة. المرأة تقرأ، ما عندي حتى مشكلة. المرأة تخدم، ما عندي حتى مشكلة. المرأة تجيب الفلوس، ما عندي حتى مشكلة. المرأة تشرب وتتكيف، ما عندي حتى مشكلة. المرأة تعري، ما عندي حتى. ما يجيب الفلوس، ما عندي حتى مشكلة. أما باش المرأة والراجل ياخذوا كيف كيف. حاتم القروي، صبري مصباح، تحية كبيرة لصبري مصباح. صبري يعطيك الصحة.